هي إذن حياة واضحة مقروءة من المهد إلى الممات، كل رؤاه، كل خطاه، كل كلماته، كل حركاته، بل كل أحلامه وأمانيه وخاطرات نفسه كانت من أول يوم أهل فيه على الدنيا حقا للناس جميعا، لكأن الله تعالى أراد هذا ليقول للناس: هذا رسولي إليكم، وسيلته المنطق والعقل، وهذه حياته كلها مذ كان جنينا. فبكل ما معكم من منطق وعقل افحصوها وحاكموها، هل ترون فيها شبهة؟ هل تبصرون زيفا؟ هل كذب مرة؟ هل خان مرة؟ هل هبط مرة؟ هل ظلم إنسانا؟ هل كشف عورة؟ هل خفر ذمة؟ هل قطع رحمة؟ هل أهمل تبعة؟ هل تخلى عن مروءة؟ هل شتم أحدا؟ هل استقبل صنما؟ ابحثوا جيدا وافحصوا تماما، فليس على طور من أطوار حياته ستر ولا حجاب. فإذا كانت حياته كما ترون وكما تبصرون، نقاء وصدقا وعظمة، أفيسيغ المنطق والعقل أن يعرف الكذب بعد سن 40 رجل هذه حياته؟ وعلى من يكذب؟ على الله؟ فيزعم أنه رسوله اختاره واصطفاه وأوحى إليه؟ لا، الحس والبداهة يقولانها، والمنطق والعقل يقولانها. فبأي أسلوب تفكرون؟ وبأي حق تكذبون؟ هذا فيما نحسب كان منطلق المؤمنين الأوائل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، المهاجرين منهم والذين آووا ونصروا. ولقد كان منطلقا حاسما وسريعا، ليس للتردد ولا للتلكؤ معه سبيل. فإنسان له كل هذه الحياة المضيئة الطاهرة لا يمكن أن يكذب على الله. بهذه البصيرة النافذة رأى أولئك المؤمنين نور الله فاتبعوه، ولسوف يحمدون بصيرتهم هذه عندما يرون فيما بعد رسول الله ينصره ربه، وتدين له الجزيرة كلها، ويفتح عليهم من أبواب الرزق والغنائم ما لم يكونوا يحتسبون. فإذا هو لا يزداد إلا زهدا وتقشفا وورعا حتى يلقى ربه حين يلقاه وهو نائم فوق حصير تترك أعواده في الجسد انطباعاتها الضاغطة. وحين يرونه وهو الرسول الذي تملأ راياته الأفق عزيزة ظافرة، يصعد المنبر ويستقبل الناس باكيا وهو يقول: من كنت جلدت له ظهرا فهذا ظهري فليقتد منه، ومن كنت أخذت له مالا فهذا مالي فليأخذ منه. وحين يرونه وعمه العباس يسأله أن يوليه عملا من تلك الأعمال
التي ظفر بها كثير من المسلمين العاديين، فيصرفه في رفق قائلا له: إن والله يا عم لا نولي هذا الأمر أحدا يسأله أو أحدا يحرص عليه. وحين يرونه لا يشارك الناس ما ينزل بهم من خصاصة فحسب، بل يضع لنفسه ولأهل بيته مبدأ لا يحيدون عنه، هو أن يكونوا أول من يجوع إذا جاع الناس، وآخر من يشبع إذا شبع الناس. أجل، سيزداد المؤمنون الأوائل حمدا لبصيرتهم التي أحسنت رؤية الأمور في إقبالها، بعد أن يزدادوا حمدا وشكرا لله الذي هداهم للإيمان. وسيرون أن الحياة التي كانت خير برهان على صدق صاحبها حين قال لهم: إني رسول الله إليكم، كانت عظيمة حقا، وكانت بعظمتها وطهرها خير برهان على صدق المعلم العظيم والرسول الكريم، فإن مستواها من العظمة والتفوق لم يهبط لحظة ولم يتعثر، بل ظل كما هو من المهد إلى الممات. وعبر هذه الحياة وبعد بلوغها قمتها، تبين كضوء النهار أن صاحب هذه الحياة وهذه الرسالة لم يكن يسعى إلى جاه ولا مال ولا سيادة، فحين جاءته كل هذه معقودة بألويته الظافرة رفضها جميعا، وعاش حياته حتى اللحظة الأخيرة الأواب المتبتل. لم تتخلف نفسه عن أغراض حياته العظمى قيد شعره، ولم يخلف موعده مع الله في عبادة ولا في جهاد، فلا يكاد النصف الأخير من الليل يبدأ حتى ينهض قائما، فيتوضأ ويظل كما اعتاد أبدا يناجي ربه ويبكي، ويصلي ويبكي. تراكمت الأموال بين يديه تلالا فلم يتغير، ولم يأخذ منها إلا مثل ما يأخذ أقل المسلمين شأنا وأكثرهم فقرا، ثم مات ودرعه مرهونة. دانت البلاد كلها لدعوته، ووقف أكثر ملوك الأرض أمام رسائله التي دعاهم بها إلى الإسلام وجلين ضارعين، فما استطاعت ذرة من زهو وكبر أن تمر به ولو على بعد فراسخ،